على بركة الله. دابا كما كتشوفوا ان شاء الله، يعني حنا في الدرس ديال الدوال اللوغاريتمية وبالضبط يعني في خاصيات ديال التبسيط. دونك عندنا مجموعة ديال الخاصيات اللي خاصكم داروا تضبطوهم. كما كتشوفوا هنا عندكم الالان ديال ا فوا بي، يعني ديما الجداء كيتحول لجمع، هو الان ا بلس الان بي. القسمة او الخارج كيتحول لطرح، الان ا سير بي هي الان ا موا الان بي. الان ديال واحد على بي راه هي موا الان بي، حيت هاد الان واحد على بي راه حالة خاصة بحال لي هو واحد، يعني نقدر دير ليها نورمالمون الان واحد ناقص ماذا الان بي. الا طبقتي فيها الخاصية ديال الان ا على بي هي الان ا موا الان بي، والان واحد شحال هو زيرو، وبالتالي كتبقى لك غير موا الان بي. دونك هادشي اللي كتبت هنا. الان ديال اكس اس ان هو ان الان اكس، بحيث ان راه كينتمي لاغ، فوالا نقدروا نقولوا ان عدد حقيقي. ومع العلم بان هاد او بي و اكس راهم اعداد موجبه، حيت غيبقاو وسط من الالان. لاحظ معايا، هنا وسط من الالان، بي وسط من الالان، اكس وسط من الالان. حنا كنقولوا اي حاجه وسط من الالان خاصها تكون موجبه قطعا. مزيان. دابا نرجع للمثال الاول. كما كتشوفوا قال لك بسيط يعني التعابير التاليه، هما عطاك هنا الان جذر 3. هذيك 3 اللي عطا لك، نتوما كتعرفوا بان الجذر اكس كنا درناها في الجذور النونيه، يعني نقدروا نديروا هي اكس اس 1 على 2، يعني جذر 3 نقدر ندير هي 3 اس 1 على 2 زائد ماذا الان هذيك 6 نقدر ندير 3 في 2 وغادي نحول الجداء ناقص هذيك 9 ندير لها 3 اس 2. مزيان. يعني دابا هنا الان 3 اس 1 على 2 غنطبق في هذه الخاصيه، يعني هذيك الان بحال الان هي 1 على 2 غادي تهود تولي 1 على 2 باش مضروبه الله عليكم في الان 3 زائد الان 3 في 2 غنطبق على هذه الخاصيه، ها هي الان ا بلس الان بي، بحال غتولي الان 3 زائد شنو الان 2 ناقص. مزيان. الان 3 اس 2 غنطبق فيها الخاصيه اكس اس ان، بحال لي اكس هي 3 و 2 هي انا، تهود ديك 2 لتحت تولي 2 الان 3. دابا ساهل، اللي فيه الان 3 كنعملو به، واللي فيه الان 2 كيبقى بوحدو. يعني هنا نقدر نعمل بالان 3، يعني غتبقى لي هنا 1 على 2، هنا زائد 1، هنا ناقص 2، كلشي عاملات الان 3 زائد ماذا الان 2 غتبقى بوحدها. مزيان. يعني مسألة ديال الحساب هنا راه غادي تحسبوا يعني هاد العدد حساب ساهل، يعني غتبقى لكم ناقص 1 على 2 الان 3، يعني هاد العدد كامل توحدوا المقام غتلقاو ناقص 1 على 2 مضروبه في الان 3 زائد ماذا الان 2. دونك هذا الله يعطيكم هو التبسيط ديالاش ديال العدد ا. ندوز الله يعطيكم التبسيط ديال بي، نعاود نكتبوها هي الان جذر 2 زائد 1 أس 2020 زائد الان جذر 2 ناقص 1 أس 2020. تأكدوا الله عليكم بأنها نفس الكتابة، فوالا يعني نفس الكتابة اللي هذا. دونك هذا يعني نفس التقنية غنخدم بألان ديال إكس أس إن. شنو هي ألان إكس أس إن؟ هي ألان ديال إن ألان إكس. دونك داكشي اللي غندير، هاد 2020 غتهول لتحت غتولي 2020 فاش مضروبة ألان جذر 2 زائد 1، عاوتاني هنا غتهول لتحت زائد 2020 ألان ديالها جذر 2 ناقص ماذا؟ ناقص 1. من بعد غادي نقدر نعمل 2020، يعني غتبقى عندي ألان ديالها جذر 2 زائد شنو 1 زائد ماذا الان ديال جذر 2 ناقص 1. حنا كنعرفوا الخاصيه عاوتاني الان ا زائد الان بي. الله يرضيكم شنو هي الان ديال ا فوا بي، لان قلنا الجمع كيتحول للجداء، وبالتالي غتولي عندي 2020 عاملة الان ديال ا زائد الان بي، يعني غتولي هذه في هذه اللي هي جذر 2 زائد 1 فاش مضروبه الله عليكم جذر 2 ناقص 1. دونك كنظن سالت. مزيان. ملي وصلت هنا طبق لي عاوتاني ديك المتطابقه ا مربع ناقص ب مربع. الله يرضيكم شنو هي ا ناقص ب فاش في ا زائد ب. دونك سهلت، يعني هنا 2020 الان ا زائد ب في ا ناقص ب، يعني هي ا مربع جذر 2 مربع ناقص ب مربع يعني 1 مربع، وبالتالي غتبقى لي هي 2020 الان ديال 2 ناقص 1. متفقين؟ لان جذر 2 او كاري هو 2، غتبقى هي 2020 الان ديال 1. وكما كتعرفوا الالان ديال 1 شحال الله يرضيكم هو صفر، بحال غتولي 2020 في زيرو. اذا غيبقى لي يعني بي، يعني التعبير نقدروا نكتبوها هنا ماشي مشكل. اذا بي غتبقى لي هي ماذا؟ هي زيرو، لان الان 1 هو زيرو، 2020 في زيرو هي زيرو. مزيان. ندوزو يعني الكتابة او التعبير ديال سي تا هو، يعني نشوفوا التعبير ديال سي شنو كاتب لينا هنا. فوالا الان دايرين الان او كاري ديال 2 ناقص ماذا جذر 3. مزيان. اييه ناقص الان كاري كما كتشوفوا ناقص الان كاري ديال 2 زائد 3 ناقص الان كاري ديال 2 زائد جذر 3. مزيان. اول ملاحظه هاد الاو كاري
راه ماشي على الإكس، هاد الأوكاري ديال ديال الألان، فوالا. كاين اللي كيكتبها على هاد الشكل، هادشي كيدير ألان ديال جوج ناقص جذر تلاتة لو تو أوكاري، فوالا. تاني صحيحة، ناقص عاوتاني ألان ديال جوج زائد مادا جذر تلاتة لو تو أوكاري، دونك تاني صحيحة الله عليكم. من بعد عاوتاني غيطبق الخاصية اللي دويت لكم عليها قبيلة، نعاود نكتبوها ماشي مشكل، ديما كنعاود نوضح. يعني أ مربع الله يرضي عليك ناقص بي مربع، كلشي متفق بأن هي أ ناقص بي فاش أ زائد بي. دونك كاين اللي كيطبق هاد الخاصية، وبالتالي يعني اللي غيلعب الدور ديال أ هو ألان ديال جوج ناقص جذر تلاتة، واللي غيلعب الدور ديال بي هو ألان جوج زائد مادا جذر تلاتة. إذا غتولي هي ألان جوج ناقص جذر تلاتة، فوالا متفقين، ناقص ألان ديال جوج زائد جذر تلاتة. مزيان، دونك هاد القوس غير ندير نكتفي غير بالقوس الأول، هذا غير حيدو باش نطبق الخاصية كما ينبغي. مزيان، بحال اللي كتبت تما شنو كتبت الله عليكم، كتبت أ ناقص بي، ولكن فاش مضروبة هانتوما في أ زائد بي، يعني الألان ديال ديال جوج ناقص جذر تلاتة زائد الألان ديال ديال جوج زائد شنو جذر تلاتة، ونسد القوس. دونك هنا ولات كتكتب على شكل أ ناقص بي في أ زائد بي. رجع معايا الخاصية، ألان ديال أ قلنا ناقص ألان بي، شناهي الله عليك؟ قلنا هي ألان ديال أ على بي، متفقين؟ وقلنا عاوتاني ألان ديال أ بليس مادا بليس ألان بي، قلنا شناهي؟ هي ألان أ فوا بي. ديما قلنا الطرح هو القسمة والجمع راه هو الجداء، فوالا. دونك هنا بحال عندك ألان أ موان ألان بي، إذا سي اش غتولي؟ غتولي ألان، هانتوما هنا أ ناقص بي، بحال اللي نشركهم في ألان واحد، ولكن ندير هذا على هذا اللي هو جوج ناقص جذر تلاتة مادا على جوج زائد جذر تلاتة. فاش مضروب لهاديكم ألان أ زائد ألان بي، يعني هنا الجمع غطبق عليه هادي، يعني أ فوا بي، ألان ديال جوج ناقص جذر تلاتة فاش مضروبة لهاديكم جوج زائد شنو جذر تلاتة. دونك كنظن يعني سهلت. هذا يقدر يتحسب بوحدو، كاع نقدر نحسب هذا بوحدو ونحسب هذا بوحدو باش تسهل عندي. يعني الا بغيت ما نتخربقش نحسب هذوك جوج ناقص جذر تلاتة على جوج زائد جذر تلاتة بوحدها، نقدر نضرب في المرافق جوج ناقص جذر تلاتة، والمرافق تما هو جوج ناقص شنو جذر تلاتة، وهنا جوج زائد جذر تلاتة، المرافق ديالي قلنا جوج ناقص جذر تلاتة. مزيان، المرافق ديال الزائد هو الناقص، يعني الفوق غتولي متطابقة حيت نفس العدد جوج ناقص جذر تلاتة أو كاري، والتحت متطابقة أ زائد بي في أ ناقص بي، هي جوج مربع ناقص جذر تلاتة مربع، وبالتالي هذه متطابقة غادي ننشرها، يعني هي أ مربع جوج مربع ناقص اثنان في أ يعني في جوج في بي اللي هو جذر تلاتة زائد مادا جذر تلاتة مربع، وتحت تبقى ربعة ناقص تلاتة. هي المسألة هذيكم ديال الحساب، جوج أو كاري ربعة، هنا غتبقى لك ناقص ربعة جذر تلاتة زائد شنو زائد تلاتة، متفقين؟ وهنا ربعة ناقص تلاتة هي واحد، وبالتالي ربعة زائد تلاتة هي غتبقى لك سبعة ناقص مادا ربعة جذر تلاتة. مزيان، يعني هذاك اللي وصف الآلة الأولى نقدر من بعد غنعوضو بعد، يعني هذا كامل متفقين غيتعوض بهذا. زيد نشوف عاوتاني اللي عندك هنا جوج ناقص جذر تلاتة بجوج زائد جذر تلاتة. دابا عندك الضرب عاوتاني جوج ناقص جذر تلاتة فاش مضروبة بجوج زائد مادا جذر تلاتة، هي عاوتاني متطابقة، متفقين؟ هي أ قلنا ناقص بي فاش في أ زائد بي، كلشي متفق معايا بأن هي أ مربع ناقص بي مربع، يعني ندير جوج مربع ناقص جذر تلاتة مربع، هي ربعة ناقص تلاتة هي مادا هي واحد. مزيان، يعني هذاك اللي وصلنا للآلان الثاني عطاني شحال؟ واحد. نرجع دابا للسي الله يرضيكم، غندير الان فوالا هذاك الاولاني هذا اللي كتبنا جوج ناقص جذر تلاتة على جوج زائد جذر تلاتة، باش غادي نعوضو؟ نقدر نعوضو بهذا التعبير اللي هو سبعة، ها هو سبعة ناقص مادا ربعة جذر تلاتة، مش فاش مضروب الان، متفقين ياك؟ دقة دقة، وهذا كامل تاني حسبتو، متفقين؟ جوج ناقص جذر تلاتة في جوج زائد جذر تلاتة شحال لقينا الله عليكم؟ الشوال لقينا واحد، يعني مضروب فاش؟ في الان واحد. كما كتعرفوا الان واحد شحال؟ راه هو زيرو. بحال اللي غتولي عندك دابا السي شناهي؟ الان ديال سبعة ناقص ربعة جذر يعني جذر تلاتة، وهادشي كامل فاش مضروب الله عليكم في صفر. اي عدد يعني اي عدد مضروب في صفر فهو صفر، وبالتالي يعني التعبير ديال السي يعني تعبير منعدم، يعني السي كتساوي صفر. هادشي اللي عندكم الله عليكم في البارتي الاولى ديال التبسيط. دابا غندوزو ان نوتر بارتي نيت في التبسيط عاوتاني باش تزيدو تفهمو اكثر.